حيا الله ولد عمي، اليوم احنا يم كافاين، تعال خلينا نشوف ايش عنده مشروبات. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. احنا اليوم يم كافاين. كافيين، حياك الله. حيا هلا الله. بيك. من محلي. اول شيء خلينا نبدي بالمكان مالتك، وين مكانك؟ المكان مالتنا صاير بحي المعلمين. حي المعلمين. بعد تقريبا 50 متر عن فستقة، مقابل كوفي العلوي. حلو. المقهى العلوي. شو تبيعون هنا؟ شو تسوون؟ اختصاص احنا قهوة، قهوة، قهوة. اللي هي الغربية. حلو. اسبريسو، flat white، امريكانو. هاي بالنسبة للمشروبات الساخنة. المشروبات الباردة موجود الموهيتو، ال milkshake، ال slush، ice fruit milk. هذا الترتيب والبساطة يم كافاين، والملوية حاضرة من ضمن الصور الموجودة بالمحل. سراب ملك موجود، كوكيز موجود، سان سباستيان موجود، دونات موجود، كيك ترلتشة، وايضا موجود الكريب والوافل والبانكيك. طبعا الطعم ما احكي لكم عليه، الطعم كلش طيب. اخذنا من عنده هذا، اخذنا من عنده سفري. انتظرونا فيديو جديد ومكان جديد.